بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز إنتاج الكتاب الناطق بمؤسسة الثقافة العربية للإنتاج الإعلامي بالرياض يحييكم ويقدم لكم هذا الإصدار، تسبيح ودعاء، إعداد وتقديم حمد الدريهم. سبحان الله، سبحان الرحمن، سبحان الرحيم، سبحان الملك، سبحان القدوس، سبحان السلام، سبحان المؤمن، سبحان المهيمن، سبحان العزيز، سبحان الجبار، سبحان المتكبر، سبحان الخالق، سبحان البارئ، سبحان المصور، سبحان من له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان رب السماوات والأرض، رب العرش عما يصفون. سبحان الله وتعالى عما يشركون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان من تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به. سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان من أحصى كل شيء بعلمه. سبحان ذي الفضل والطول. سبحان ذي المن والنعم والمجد والكرم. سبحان الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. سبحان من له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. سبحان الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبحان الذي أغنى وأقنى وكفى وآوى. سبحان من له ملك السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى. سبحان الملك الحق المبين الذي على العرش استوى. سبحان المتفرد بكمال العز والجلال، المتوحد بالعظمة. سبحان المتعالي عن الأنداد والأضداد والأشباه والأشكال. سبحان المتقدس عن درك الظنون وتوهم الخيال. سبحان من من على المطيعين بلذة الإقبال عليه ونعمهم في الدنيا بمعرفته وخدمته وفي الآخرة بجنته ورؤيته. سبحانه من إله عظيم لا تحصي الخلائق ما له من صفات الكمال. وتقدس من ملك جليل لا نفاد لملكه ولا زوال. سبحان من وسع سمعه جميع الأصوات
فلا تشتبه عليه المسؤولات مع اختلاف اللغات. سبحان خالق الأرواح وفالق الإصباح، سبحان الغني الذي لا تغيض خزائنه مع كثرة الإنفاق، سبحان الذي أرشد العقول إلى توحيده وثبت كلمة الإيمان في قلوب ذوي الإيمان من عبيد، سبحان من يعلم خائنة الأعين وما يخفي الضمير، سبحان المتفضل المحمود، سبحان الرحيم الودود، سبحان الملك المعبود، سبحان المعروف بكمال الكرم والجود، سبحان من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وحلما، سبحان المطلع على الضمائر والنيات وعالم الظواهر والخفيات، سبحان معز من أطاعه واتقاه ومذل من خالف أمره وعصاه، سبحان من تفرد بالكمال والبقاء ومن تمم بالإحسان والآلاء، سبحان الذي من لاذ بحماه وقاه وحماه ومن توكل عليه كفاه ومن ترك لأجله أعطاه فوق ما يتمناه ومن أقبل إليه صادقا تلقاه، سبحان الذي لا واضع لمن رفع ولا رافع لمن وضع ولا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا جامع لما فرق ولا مفرق لما جمع، سبحان من قسم عطاءه بين خلقه إعطاء ومنعا ووصلا وقطعا وتوفيقا وحرمانا، سبحان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر، سبحان جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء، سبحان كثير الغفران عميم الإحسان عزيز السلطان، سبحان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب، سبحان من نور قلوب الصالحين وأنار الطريق للسالكين، سبحان من خلق فقدر وشرع فيسر، سبحان من أوجد المخلوقين بقدرته ودبرهم بحكمته، سبحان المطلع على الضمائر والسرائر، سبحان الولي الحميد، سبحان المبدئ المعيد، سبحان الفعال لما يريد، سبحان من لا يمل سؤال السائلين ولا تختلف عليه حوائج الطالبين، سبحان فارج الكربات ومجيب الدعوات ومضاعف الحسنات وغافر الخطايا والزلات، سبحان الذي لم يزل بالنعم منعما وبالمعروف معروفا وبالإحسان محسنا وبالكرم موصوفا، كل يوم هو في شأن يكشف كربا
ويغفر ذنبا ويغيث ملهوفا ويجبر كسيرا ويجير خائفا ويرسل بالآيات تخويفا. سبحان العظيم الذي خضعت لعظمته الرقاب، الحكيم الذي حار في حكمته أولو الألباب، الرحيم الذي يرحم من عباده الرحماء، الكريم الذي يستمد من إفضاله الكرماء. سبحان من عمت رحمته كل شيء ووسعت، وتمت نعمته على العباد وعظمت، وذلت لعزته الرقاب وخضعت، وارتاعت من خشيته أرواح الخائفين وجزعت، وتعلقت برحمته قلوب الراجين فطمعت. سبحان الذي قطع بالموت عذر المعتذرين، وقمع به كبر المتكبرين، وحسم به أطماع الطامعين، وحكم به على الخلق أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا ربنا، إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا، واغفر لنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم اهدنا بالهدى، ونقنا بالتقوى،
واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطايانا بالثلج والماء والبرد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية، ولنبيك بالرسالة، وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم، ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور، وجازهم بالحسنات إحسانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك، وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك صلى الله عليه وسلم، وعملا بكتابك. اللهم إنا نسألك التوفيق لمحابك من الأعمال، وصدق التوكل عليك، وحسن الظن بك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والكبرياء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفح يا عظيم المن يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها، يا ربنا وسيدنا ويا مولانا وغاية رغبتنا، نسألك يا الله ألا تشوي خلقنا بالنار. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم أحسنت خلقنا فأحسن خلقنا. اللهم اغفر ذنوبنا وأذهب غيظ قلوبنا وأجرنا من مضلات الفتن ما أحييتنا. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تستجيب لنا دعوتنا وأن تعطينا رغبتنا وأن تغنينا عمن أغنيته عنا من خلقك. ربنا قنا عذابك يوم تبعث عبادك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرضنا بقضائك وبارك لنا فيما قدر لنا حتى لا نحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم اجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. اجعل خير أعمالنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها أمورنا وتلم بها شعثنا وتصلح بها ديننا وتقضي بها ديوننا وتحفظ بها غائبنا وترفع بها شاهدنا وتبيض بها وجوهنا وتزكي بها أعمالنا وتلهمنا بها رشدنا وترد بها ألفتنا
وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم أعطنا إيمانا لا يرتد، ويقينا ليس بعده كفر، ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء، ونزل الشهداء، وعيش السعداء، ومرافقة الأنبياء، والنصر على الأعداء، إنك سميع الدعاء. اللهم يا قاضي الأمور، ويا شافي الصدور، كما تجير بين البحور، نسألك أن تجيرنا من عذاب السعير، ومن دعوة الثبور، ومن فتنة القبور. اللهم إنا ضعفاء، فقو في رضاك ضعفنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رضانا. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات. وثبتنا، وثقل موازيننا، وحقق إيماننا، وارفع درجاتنا، وتقبل صلاتنا، واغفر خطايانا. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه، وأوله وآخره، وظاهره وباطنه، والدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير ما نأتي، وخير ما نفعل، وخير ما نعمل، وخير ما بطن، وخير ما ظهر. اللهم إنا نسألك أن ترفع ذكرنا، وتضع أوزارنا، وتصلح أمورنا، وتطهر قلوبنا، وتحصن فروجنا، وتنور لنا في قبورنا، وتغفر لنا ذنوبنا. اللهم اجعل أوسع رزقك علينا عند كبر السن وانقطاع العمر، يا ولي الإسلام وأهله، ثبتنا به حتى نلقاك. اللهم اجعلنا صابرين، واجعلنا شاكرين، واجعلنا في أعيننا صغارا، وفي أعين الناس كبارا. اللهم ما قصر عنه رأينا، ولم تبلغه نيتنا ومسألتنا، من خير وعدته أحدا من خلقك، أو خير أنت معطيه أحدا من عبادك، فإنا نرغب إليك فيه، ونسألك برحمتك رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الإخلاص في الرضا والغضب، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بالقضاء، وبرد العيش بعد الموت،
ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك، ونعوذ بك من ضراء مضرة وفتنة مضلة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء لنا خيرا، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته رشدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم لا تهلكنا فجأة ولا تأخذنا بغتة ولا تجعلنا عن الحق زائغين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء. اللهم انفعنا وارفعنا به، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وعلمتنا، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد على ما يسرته لنا من صالح الأعمال. اللهم إنا عبيدك، أبناء عبيدك، وأبناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، نافذ فينا قضاؤك، صدقنا بلقائك وآمنا بوعدك، لا إله إلا أنت سبحانك ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، لك الحمد وإليك المشتكى وبك المستغاث وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود، مع المقربين الشهود الركع السجود، الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود، إنك تفعل ما تريد. اللهم اجعلنا هادين مهتدين، غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك، حربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك، ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه. يا غفار اغفر لنا، يا تواب تب علينا، يا رحمن ارحمنا. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الملك كله، ولك الخلق كله، بيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من كل عمل يخزينا، ونعوذ بك من كل صاحب يؤذينا. اللهم اهدنا من عندك، وأفض علينا من فضلك، وأسبغ علينا من رحمتك، وأنزل علينا من بركاتك. اللهم إنا نسألك مخافة تحجزنا عن معاصيك حتى نعمل بطاعتك عملا نستحق به رضاك، وحتى نناصحك بالتوبة خوفا منك، وحتى نخلص لك النصيحة حياء منك. اللهم عذب كفرة أهل الكتاب والمشركين الذين يجحدون آياتك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويتعدون حدودك. اللهم وفق المجاهدين في سبيلك في كل زمان ومكان. اللهم وحد كلمتهم وصفوفهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وثبتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. يا جواد يا كريم، اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أصلح أولاد المسلمين ونساءهم، واجعلهم هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. اللهم اجعلنا ممن يخاف مقامك ووعيدك ويرجو لقاءك، واجعلنا ممن يتوب إليك توبة نصوحا، ونسألك عملا متقبلا وعلما نافعا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. نسألك أن تعتق رقابنا من النار، وأن تدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أغننا بالعلم، وزيننا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من كل ماكر، إن رأى حسنة دفنها، وإن رأى سيئة أذاعها.
اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النساء، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من عذاب القبر. اللهم أنت خلقت نفوسنا وأنت تتوفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين، وإن أمتها فاغفر لها وارحمها. اللهم أتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم عذب الكفرة والمنافقين، وألق في قلوبهم الرعب، وخالف بين كلمتهم، وأنزل عليهم رجزك وعذابك. حسبنا أنت لديننا، حسبنا أنت لدنيانا، حسبنا أنت لما أهمنا، حسبنا أنت لمن بغى علينا، حسبنا أنت لمن حسدنا، حسبنا أنت لمن كادنا بسوء، حسبنا أنت عند الموت، حسبنا أنت عند المسألة في القبر، حسبنا أنت عند الميزان، حسبنا أنت عند الصراط، حسبنا أنت لا إله إلا أنت، عليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك المصير. يا من له الآخرة والأولى، وله الممات والمحيا، وإليه المنتهى والرجعى، نعوذ بك إلهنا أن نذل ونخزى. اللهم إنا نسألك ثواب الشاكرين، ونزل المقربين، ومرافقة النبيين. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم وأمرك العظيم أن تجيرنا من النار والكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من موت الفجاء، ونعوذ بك من الهم والحزن، والعجز والكسل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، وعلما نافعا. اللهم لا تجعل لفاجر عندنا نعمة نكافئه بها في الدنيا والآخرة. اللهم طيب لنا كسبنا، وقنعنا بما رزقتنا، ولا تذهب طلبنا إلى شيء صرفته عنا. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة، وحسن الخلق، والرضا بالقدر. اللهم إنا نستغفرك لما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه، ونستغفرك لما أعطيناك من أنفسنا ثم لم نفلك به، ونستغفرك للنعم التي تقوينا بها على معصيتك، ونستغفرك لكل خير أردنا به وجهك فخالطنا فيه ما ليس لك. اللهم لا تخزنا فإنك بنا عالم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته، واستهداك فهديته، واستنصرك فنصرته. اللهم اجعل همتنا وأهواءنا فيما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك تمام النعمة في الأشياء كلها.
اللهم لك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بما أكرمتنا، ولك الحمد بما سترتنا، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال، ولك الحمد بالمعافاة، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، يا أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا غني يا قوي، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، وقونا على الجهاد في سبيلك والعمل في خدمة دينك. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا، فاقبل معذرتنا، وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا، وتعلم ما في نفوسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، ويقينا صادقا، حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبت لنا، ورضا بما قسمت لنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم ثبتنا أن نزل، واهدنا أن نضل، وارزقنا من فضلك، ولا تحرمنا من رزقك. اللهم كما حلت بيننا وبين قلوبنا، فحل بيننا وبين الشيطان وعمله. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غنانا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. اللهم يا غفور يا رحيم، يا جواد يا كريم، اغفر لنا وارحمنا، وعافنا وارزقنا، واسترنا واجبرنا، وارفعنا واهدنا ولا تضلنا، وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. اللهم إنا نعوذ بك من بطر الغنى ومذلة الفقر. اللهم يا من وعد فوفى، وأوعد فعفى، اغفر لمن ظلم منا وأسى. اللهم يا من تسره طاعتنا ولا تضره معصيتنا، هب لنا ما يسرك، واغفر لنا ما لا يضرك. اللهم انقلنا بالقرآن العظيم من الشقاء إلى السعادة، ومن الضلال إلى الهدى، ومن السخط إلى الرضا، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك، واجعلنا أغنى خلقك بك، وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وتوفنا وأنت عنا راض غير غضبان، واجعلنا في موقف القيامة آمنين مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم بيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا ورقاب أمهاتنا وآبائنا ووالديهم وأرحامنا وأقاربنا وإخواننا وأحبتنا فيك من النار. ويمن اللهم كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا، وثبت أقدامنا على الصراط، وارزقنا جوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، ذا الجلال والإكرام، إننا نعهد إليك في هذه الحياة الدنيا ونشهدك وكفى بك شهيدا أننا نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك، ونشهد أن وعدك حق، ولقاءك حق، والجنة حق، والنار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأنك تبعث من في القبور، وأنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وأنا لا نثق إلا برحمتك، فاغفر لنا ذنوبنا كلها وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على نبينا محمد النبي الأمي وعلى أصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته، وصل اللهم وسلم على جميع أنبيائك ورسلك. اللهم وارض عن أصحاب رسولك، اللهم اجعله لنا فرطا وحوضه لنا موردا، اللهم احشرنا في زمرته، واستعملنا بسنته، وتوفنا على ملته، واجعلنا من حزبه. اللهم اجمع بيننا وبينه، اللهم كما آمنا به ولم نره، فلا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، واجعلنا من رفقائه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عبدك ورسولك، إمام الخير ورسول الرحمة. اللهم إنا نشهد أنه صلى الله عليه وسلم أدى الرسالة وبلغ الأمانة ونصح الأمة وجاهد فيك حق جهاده،
فصل اللهم وسلم عليه، وآته الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا، ونحن البؤساء الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبهم، نسألك مسألة المسكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل، وندعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته وفاضت لك عبرته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء، وكن بنا رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.